ماشي يا باشا، انا خدت الحاجات دي حسابهم كام؟ كده 250. ماشي يا باشا اتفضل. وانت حبيبي عايز ايه؟ عايز باكل شاي. هو انت ليه ما جبتش حاجه حلوه زي الولد ده؟ وانا لسه مقبض. ايه ده، هو انت شغال؟ هو باباك فين؟ بابايا الله يرحمه. طب بص، خد الحاجه الحلوه اللي انت عايزها من هنا ومالكش دعوه بحاجه. لا لا شكرا، مش عايز حاجه. يا ابني امسك يا ابني، انا زي اخوك الكبير. بس كده. بص، خلي الشاي معاك، خلي دول مصروفك، وعوزت اي حاجه تعالى خد اللي انت عايزه ببلاش. شكرا يا عم. فين حضن اخوك الكبير؟ تعالى. فأما اليتيم فلا تقهر